سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم مع شهيوات بسمه كتقدم لكم وصفه ديال الكحبه اولا السعال اللي زوينه في هذا البرد واللي كنحتاجوا ليها رابعه ديال الشريحه ورابعه ديال الثومه وزيت العود. كما كتشوفوا غادي نشدوا الشريحه اللي غنديروها وسط الثومه، نديروا وسطها الثومه وغنديروها تبخر، ومني غادي تبخر غنوريكم الطريقه كيفاش غادي نديروا ليها. مني كتبخر لينا الثومه وهانتوما كما كتشوفوا، يعني الثومه كتبقى وسط ديك الشريحه، غنشدوها وغادي نطحنوها وسط، نديروها في الميكسور وغادي نطحنوها مع الزيت العود. حلينا تكون على هذا الشكل. ما تخافوش من داك الزيت العود حيتاش ممكن انكم تشربوه حيتاش كيولي كونسونطري. هاد الوصفه ماشي غير لاصحاب السعال، من لاصحاب الطونسيون بزاف، يعني زوينه ومفيده للجسم. وكتجي الطريقه هذه كنحتفظوا فيها في قرعه، وكتبقاو تاخذوها معلقه في الصباح ومعلقه قبل ما تنعسوا. نتمنى الوصفه تنال اعجابكم، ما تنساوش ديروا لايك الا عجبتكم الوصفه وتابوناو.